أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم سنخصصه للدرس الثاني الذي هو مبادئ الاستراتيغرافية وتقسيم الزمن الجيولوجي les principes stratigraphiques et l'établissement de l'échelle stratigraphique. إذن هذه الحصة الأولى غنتعرفوا فيها على مبادئ الاستراتيغرافية مع أسئلة اللي ممكن تعطاكم في الامتحان. غنبداو مقدمة. Pour raconter l'histoire de la Terre, il faut se situer dans le temps, les uns par rapport aux autres, les formations et les événements géologiques. باش نعرفوا تاريخ الأرض خصنا نعرفوا كيفاش أننا يعني نوضعوا هاد الأحداث الجيولوجية وهاد التكوينات اللي كاينة على مستوى الكرة الأرضية في واحد السلم يعني زمني. اذا اللي غادي يساعدنا باش اننا نستطيعوا نوصلوا لهذا التقسيم الزمني هو ما يسمى بلا stratigraphie. Donc c'est quoi la stratigraphie? S'occupe à l'établissement à partir des relations géométriques observées entre les roches, des relations temporelles dans le but de reconstituer une chronologie. La position des strates permet d'obtenir des formations sur la chronologie relative de leur formation les uns par rapport aux autres. L'établissement de cette chronologie est basé sur l'usage de principes stratigraphiques. إذا بخلاصة لا ستراتيغرافي شناهي؟ هي أننا كنمشيو كنشوفو الشكل ديال لي كوش و لي سترات سيديمونتيغ، يعني كنشوفو الطبقات الصخرية كيف تتموضع، يعني كيف تتموضع بصفة عامة، واش كاين تموضع أفقي ولا كاين مقاطع. إذا من هذه الملاحظة يتمكن لنا من أننا نوضعو ما يسمى بالتقسيم الزمني النسبي. دونك فهو اذا لأننا غنعتمدوا على مبادئ الاستراتيغرافيه غيكون عندنا فقط واحد يعني واحد العلاقه زمنيه نسبيه، الهدف منها بناء هاد التراتبيه الزمنيه. اذا السؤال شنو هي؟ اذا السؤال اللي غادي نجاوبوا عليه خلال هذا الجزء: quels sont les principes qui permettent d'établir l'établissement de cette chronologie relative. اذا شنو هما هاد المبادئ اللي غنعتمدوا عليها؟ اذا غنبداو بالمبدا الاول، la datation relative, principe de la stratigraphie. إذن أول مبدأ ce qu'on appelle le principe de superposition أو ما يسمى بمبدأ التراكب. إذن هذا المبدأ كيمكنني بطبيعة الحال في غياب أي تشوه تكتوني أني ندير لا كرونولوجي ولا واحد العلاقة زمنية بين الطبقات الرسوبية، بحيث أن الطبقات اللي كتكون في الأسفل كتكون دائما الأقدم واللي كتكون في الأعلى كتكون دائما الأحدث. بمعنى مثلا عندي سترات 1 سترات 2 سترات 3 سترات 4، اللي كاينه في الاسفل سي لو سترات 1، دونك سي لو بلوز اونسيان، دونك سي لا كوش لا بلوز اونسيان. اللي تبعها دونك رقم 2 سي بلو ريسونت كو لا كوش 1، 3 بلو ريسونت كو 2، 4 بلو ريسونت كو 3. بطريقه اخرى نقدروا نقولوا 1 plus ancien que 2, 2 plus ancien que 3, 3 plus ancien que 4. إذن تلخيص ديال مبدأ التراكب هو البرانسيب دو سوبربوزيسيون اون ابسونس دو توت ديفورماسيون، سيتادير يعني في غياب جميع أي تشوهات تكتونية، يعني ما يكون خص ما يكون عندي حتى شي تشوه تكتوني، يعني ما يكون عندي فالق، ما تكون عندي طيه، ما يكون عندي حتى حاجة. Une couche sédimentaire est plus récente que celle qui le recouvre et plus ancienne que celle qui la recouvre. إذن كل طبقة صخرية وكل طبقة رسوبية هي أحدث من الطبقة التي تغطي وأقدم من الطبقة المغطاة. إذن قلنا أنه لا يمكن استعمال هذا المبدأ في وجود تشوهات. إذا مثل هاد لي سكون ابي لي فورماسيون تكتونيك اللي ممكن نلقاو مثلا هاد لي تيراس ايطاجي اللي شفتوهم في الدرس السابق. دونك بالنسبه لي تيراس ايطاجي غوغاردي، دونك بالنسبه للتكون تيكون عندي العكس، دونك اللي كتكون في الاعلى كتكون اقدم واللي كتكون في الاسفل كتكون احدث، وهذا يعني عكس مبدأ التراكب. بالنسبه لابلي كوشي اللي هي طيه الراقده، دونك تلاحظوا كيكون عندي في الاعلى كتكون طبقه حديثه وفي الوسط كتكون طبقات قديمه
وفي الاسفل كتكون طبقه حديثه. دونك ها هي ديري الفوق، ها هي دي فوالا. دونك في الاسفل كتكون طبقات الحديثه، في الوسط الطبقات القديمه، في الاعلى الطبقات الحديثه. وبالتالي فهذا لا يمكن في هذه الحاله تطبيق مبدا التراكب. دونك on peut pas utiliser le principe de superposition de cette cas là. حاله اخرى اللي ما يمكنش نستعملوا فيها هذا المبدا سكون ابي لا فاي انفيرس، او ما يسمى بالفالق المعكوس. علاش؟ لان في الفالق المعكوس يعني ملي كيكون عندي انكسار ديال الطبقات، يعني طبقه تصعد فوق الطبقه الاخرى، وبالتالي هذا يغير ترتيب الطبقات السابق، وبالتالي كيكون عندي يعني طبقات قديمه فوق الطبقات الحديثه. اذا هذا عكس مبدا التراكب. اذا غنعطيكم هنا بعض الاسئله اللي ممكن تساعدكم في اجتياز الامتحان وكذلك فهم جيد لهاد المبادئ. اولا déterminer la chronologie relative du dépôt du cocher des montaires 1 2 3 et 4 en gestion votre réponse. السؤال يطلب اننا نديروا علاقه ترابطيه وعلاقه زمنيه نسبيه بين هاد الطبقات الصخريه. السؤال الثاني dégager les limites du principe de superposition. اذا باش نجاوبوا على السؤال الاول، اولا la couche 1 est plus ancienne que la couche 2. Celle-ci est plus ancienne que la couche 3. Cette dernière est plus ancienne que la couche 4. Selon le principe de superposition, une couche est plus ancienne que celle qui l'a recouverte. Donc هذا هو الجواب اللي ممكن تعتمدوه في جميع الأسئلة اللي تعطاكم بحال هذا الشكل. السؤال الثاني لي ليميت دو برينسيپ دو سوبربوزيسيون، دونك اللي هضرنا عليهم لي تيراس فلوفياتيل. علاش؟ باسكو ils sont ordonnés inversement. La strate en bas est plus récente alors que celle d'en haut est plus ancienne. donc اللي لتحت حديثه واللي الفوق قديمه، وهذا عكس مبدا التراكب. بالنسبه للطيه الراقده couche ولا pli couché، les strates peuvent être ordonnées différemment. donc بالنسبه للطيه الراقده ترتيب الطبقات كيكون مخالف لمبدا التراكب. faille inverse. Les strates subissent des glissements permettant de changer leur position initiale. إذا كما شرحت لكم قبيله أن الفالق المعكوس فهو يعكس ترتيب الطبقات، وبالتالي لا يمكن استعمال مبدأ في هذه الحالة. نمشيو للمبدأ الثاني سكون ابيل برينسيپ دو كونتينيتي أو مبدأ الاستمرارية. اش تيقول هذا المبدأ؟ أن إلا عندي نفس الطبقة في السرير ديال الطبقة الصخرية وفي لو توا في السقف، عندي نفس الطبقة في السقف ونفس الطبقة في السرير، داكور، فإن الطبقات التي توجد في الوسط فلها نفس العمر، داكور. دائما كتكون عندي طبقة يكون عندها طبقة في الأعلى وطبقة في الأسفل، يكون عندهم نفس الطبقات اللي في الأعلى واللي في الأسفل، فإنها الطبقتين لهما نفس العمر. إذن une strate est de même âge sur toute son étendue. إذن هاد لا كوش ولا السترات عندها نفس العمر خلال الامتداد ديالها كله. quel que soit son faciès، مهما كان نوع المكونات الصخرية، بشرط à condition qu'il est limité par les mêmes couches à la base et au sommet. بشرط أن يكون عندها نفس الطبقات في الأعلى ونفس الطبقات في الأسفل. إذا غادي نعطيكم سؤال، غادي غنشوفوا لاحظوا معايا هاد الرسم هاد الشكل. إذا نشوفوا معايا هنايا طبقة 2 وطبقة 2 بريم. إذا طبقة 2 و 2 بريم نفس الطبقة اللي في الأعلى نفس الطبقة اللي في الأسفل، لكن بالنسبة ل2 و 2 بريم كيبان لي بلي كاين تغير ديال لو فاسيي، يعني نوع ديال الصخور. إذا هنا بالنسبة ل2 بريم سي دو كالكير، بالنسبة ل2 فهو دو جيبس. السؤال établir la chronologie la corrélation chronologique entre la couche 2 et 2 prime. إذا غادي نديرو العلاقة الزمنية العلاقة التراتبية الزمنية بين الطبقة 2 و 2 بريم. بطبيعة الحال en justifiant la réponse.
لا جوستيف دائما كنستعملوا المبدا المعتمد، هذا باش كنجوستيفيو لا ريبونس. دونك شنو غنقولوا هنايا؟ لاحظوا معايا، طبقه اثنان واثنان بريم عندهم نفس الطبقه في الاعلى، نفس الطبقه في الاسفل، اذا على حسب مبدا الاستمراريه فلهما نفس العمر. إذا الجواب les strates 2 et 2 prime sont limités par la même strate du bas et par la même strate du haut. Donc ils ont le même âge. نمشيو للمبدا الثالث اللي هو principe de recoupement او مبدا التقاطع. اذا مبدا التقاطع شنو تيقول ليا؟ اذا ملي كنهضر على تقاطع غالبا تيكونوا احداث، يعني سكون ابي دي زيفينمون جيولوجيك اللي تيقطعوا ليا الطبقات الصخريه. مثلا عندي هنايا لا فاي او الفالق، مثلا هنا سكون ابي لو فيلون غرانيتيك او العرق المعدني، شوفوا انه تيقطع هذه الطبقه، ها هو لو فيلون اف، هما لي سترات اس، سترات الطبقات الصخريه. دونك روغاردي علاش تيقول لي هذا المبدا، تيقول لي ان اي حدث تيقطع لي الطبقات الصخريه دائما تيكون هو الاحدث. داكوغ. لو برينسيپ دو ريكوبمون توت ستركتور جيولوجيك، كيما بغات تكون هاد البنيه الجيولوجيه فاي ماسيف غرانيتيك فيلون qui recoupe une autre structure géologique et plus récente que cette dernière. إذا ديما تيكون الحدث الجيولوجي هو دائما الأحدث. علاش؟ لأنه تيقطع ليا الطبقات. إذا باش نجيستيفي لا ريبونس ديالي خاصني نرد البال واش داك الحدث يا إما لافاي يا إما ماسيف غرانيتيك تيقطع لي الطبقات. دونك غنعطيكم هنايا une question. Donc, situé par chronologie relative, d'une part, l'âge de la faille par rapport aux strates 1, 2, 3, 4, 5 et 6. Donc, regardez. Donc, il y a la faille F, il y a les strates de 1 à 6. Donc, on va situer par chronologie, donc la corrélation chronologique, les deux, la faille et les strates. Donc, là, la faille كتقطع ليا les strates. Donc, شكون اللي غيكون أحدث؟ هي la faille. وهاد les strates هما الأقدم. السؤال الثاني d'autre part l'âge de filon ها هو filon F par rapport au strate nommé S. donc هاد لو strate nommé S ها هو شكون اللي غيكون الأحدث، شكون اللي غيكون الأقدم. بطبيعة الحال on justifie la réponse. donc شنو هو الجواب؟ selon le principe de recoupement la faille est plus récente que les couches 1, 2, 3, 4, 5 et 6. علاش؟ car la faille recoupe toutes ces couches. الجواب أن على حسب مبدأ التقاطع أن الفالق هو أحدث من طبقات 1 إلى 6. لماذا؟ لأن هذا الفالق يقطع كل هذه الطبقات. بالنسبة للسؤال الثاني même chose pour les filons F dans la figure 4 il est plus récent que les strates S. donc عندي الفيلون F حتى هو كيقطع ليا les strates S. donc F le filon F est le plus récent. نشوفوا المبدا الاخير سكون ابير برانسيب دانكلوزيون او ما يسمى بمبدا التضمن. مبدا التضمن تيقول لي ان اي حاجه ان اوبجي انكلو دون زين كوش سيديمونتير، يعني اي اوبجي مثلا عندي هنايا هاد لا غوش ار وعندي الطبقات 1 2 و 3 ديما تيكون هو الاقدم من الطبقه. داكور من ديك لاكوش. مثلا عندي هنايا لاكوش 2 كاين فيها هاد لوبجي ار ولا هاد لا غوش ار. هاد لا غوش ار هي اللي اقدم من طبقه 2. السؤال مثلا عندي هنا في هاد الكونغلوميرا هاد التجمع ديال هاد الصخور في هاد الكونغلوميرا، عندي هنايا لو سيمون وعندي هنايا هاد لي غالي. دونك شكون دونك في الداخل ديال هاد الطبقه عندي هاد لي غالي هاد الاحجار. السؤال établir la chronologie relative entre les galets et la couche de conglomérat. دونك شكون اللي غيكون اقدم شكون اللي غيكون احدث؟ بطبيعه الحال اللي اقدم هو اللي لداخل واللي احدث اللي هو لا كوش. جواب selon le principe d'inclusion les galets sont antérieurs c'est-à-dire anciens à la couche de conglomérat. وبالتالي غنكون سالينا المبادئ ديال الاستراتيغرافيه، ونشوفكم في الحصه الثانيه في الفيديو المقبل ان شاء الله.